مشاهدي الأفاضل، أسعد الله أوقاتكم أينما كنتم بكل خير. أحييكم وأقدم نشرة أخبار المساء واستهلها بالعناوين. السلام عليكم ورحمة الله. أعلنت وزارة الصحة شفاء 7 حالات إصابة بفيروس كورونا الذين كانوا يتلقون العلاج في المستشفى، وذلك بعد إجراء التحاليل الطبية اللازمة عليهم في المختبر المركزي الوطني، وقد أرسلوا إلى منازلهم اليوم 8 من مايو. وكانت 30 حالة إصابة قد تم شفاؤها سابقا، ليصل إجمالي شفاء مرضى فيروس كورونا إلى 37 حالة شفاء من مجمل 39 إصابة بفيروس كورونا في البلاد. وبالرغم من الجوانب الإيجابية لهذه النتائج التي تحققت، إلا أنه لا يجب الاستكانة وأخذ فهم خاطئ. معلوم حجر حوالي 3000 شخص في مختلف مناطق البلاد من القادمين جوا إلى البلاد في الشهرين الماضيين وأقاربهم، وتقديم الرعاية الطبية للذين ظهرت عليهم أعراض المرض في المستشفيات، وتحقيق هذه النتائج الإيجابية. ورغم ذلك جرت التجهيزات اللازمة للتعرف جيدا على انتشار فيروس كورونا في البلاد عامة، والقيام بالتقييم الدقيق والوافي والبدء في العمل فيها. ويجب بالتزامن معرفة أن وباء فيروس كورونا لا يزال ينتشر ويستفحل في منطقتنا والعالم، لذا على جميع المواطنين تنفيذ التعليمات الحكومية الصادرة لمكافحة وباء فيروس كورونا باهتمام وجدية كبيرين، والتقيد بها حتى انتهاء هذه المهمة. وزارة الصحة، 8 من مايو 2002. قدمت مختلف المؤسسات في مدينة كرن دعما عينيا للأسر المحتاجة، فقد قدمت قيادة الجيش الشعبي وإدارة التموين في وزارة الدفاع دعم عيني ل40 أسرة. واشتمل الدعم الذي قدم للأسر عبر إدارات الضواحي على 24 كنتال طحين أبيض وذرة وسكر وعدس ومواد استهلاكية أخرى. وفي نفس الإطار قدم مجلس مدينة كرن أدوات نظافة ومواد استهلاكية للأسر. تتواصل التبرعات المقدمة من الشعب لصندوق التصدي لوباء فيروس كورونا. وأفاد التقرير اليومي لوزارة الصحة بأن عمال إدارة إقليم شمال البحر الأحمر تبرعوا ب 695,427 نقفة من مرتبهم الشهري، وعمال شركة الكهرباء ب 327,275 نقفة، وشركة ناس إير الخاصة 120,000 نقفة، ومؤسسة كويكر كلر 50,000 نقفة، وشركة باخشب موتورز الخاصة 30,000 نقفة، وعيادة أسنان الدكتور الزنزر آي 40,000 نقفة، وخدمات بوستال يونيون أسمرة 15,000 نقفة. وفي مديرية صنعفية تبرعت ضواحي مطرة ب80,000 نقفة، ووسط مدينة صنعفية 68,185 نقفة، وضاحية روبوناسة 19,420 نقفة، ومايغودوف 26,000 نقفة، وكاشعات 4,000 نقفة، وزكفيت 14,000 نقفة، ومجلس الأوقاف الإسلامي في مديرية صنعاء 5,000 نقفة، ولاحيو 12,605 نقفات، وجغور 42,000 نقفة، ومحسني مدينة صنعاء 1,500 نقفة، وهدامو بعد قيح 30,015 نقفة.
وتبرعت ورشة خراطة رينو ب30 ألف نخفة، وطاحونة بلدة داقرقيس 18 ألف نخفة، والجمعية التعاونية فورتينو فروبيا 5000 نخفة، و10 مواطنين 10,000 نخفة، وبقال السناي 10,000 نخفة، وشركة البكري للتجارة والاستثمار 10,000 نخفة، وشركة البحر الأحمر كارديكور 5000 نخفة، ومعرض إفريم كافل للملابس 10,000 نخفة. وكذا مؤسسة تخلو قبر هوت للعلف الحيواني 10,000 نقفة، وبار ولاخو 5,000 نقفة، ومطعم رتعاوي 1000 نقفة، وروضة جنوب غربي دباروا 500 نقفة، وأفار دواسر 40,000 نقفة. كما تبرع الإريتريون المقيمون في إثيوبيا ب 230,300 بر و1300 دولار، والسفارة الإريترية في إثيوبيا 5327 دولار و6000 بر، وأعضاء بعثة إريتريا في الاتحاد الإفريقي والمفوضية الاقتصادية للأمم المتحدة في إفريقيا مرتب شهر أي 5000 دولار أمريكي. وكان المواطن زاموي تخلو وزوجته وباه بتيسوس المقيمان في أديس أبابا قد تبرعا ب1,000,000 نقفة. والإريتريون المقيمون في جيبوتي وأعضاء السفارة الإريترية 245 ألف فرنك جيبوتي و2000 دولار أمريكي. وقدمت مؤسسة باراكو إريتريا 100 زوجة ملايات بقيمة 30 ألف نقفة لوزارة الصحة، إلى جانب إلغاء عدد كبير من المواطنين المقيمين في بريطانيا وألمانيا والسعودية إيجارات مستأجري منازلهم من 2 إلى 6 أشهر. وأسرة نأمن كبروم منزلها في سرجقة لوزارة الصحة حتى زوال مرض كورونا. أحدثت الأمطار الغزيرة المصحوبة بالرياح التي هطلت لساعتين في ضاحية عد قبراي بمديرية دباروا أضرارا في المباني والممتلكات، واقتلعت الرياح ألواح الزنك من 4 فصول دراسية في مدرسة ومكتبين لإدارة الضاحية و4 منازل وكنيسة، ودمرت عدد كبير من الأشجار المعمرة، كما أضرت بأعمدة وخطوط الأسلاك الكهربائية. واقتلعت الرياح ألواح الزنك من منزل في عد كفلت ودمرت الأشجار. نتوقف سادتي مع فاصل قصير ومن ثم نعود لمواصلة الأخبار. قال البيت الأبيض في بيان أن الرئيس الأمريكي دونالد ترامب أكد مجددا خلال اتصال هاتفي مع نظيره الروسي فلاديمير بوتين على رغبة الولايات المتحدة في التوصل لاتفاق للحد من التسلح يشمل روسيا والصين. وحاول ترامب مرارا لكن دون جدوى حتى الآن إقناع الصين بالانضمام إلى الولايات المتحدة وروسيا في محادثات بشأن معاهدة للحد من التسلح بديلة لمعاهدة نيو ستارت الموقعة في 2010 بين واشنطن وموسكو والتي تنقضي في فبراير. وقيدت نيو ستارت الولايات المتحدة وروسيا بعدم نشر أكثر من 1550 رأسا نوويا، وهو أدنى مستوى منذ عقود، كما حددت من الصواريخ التي تطلق من البر أو الغواصات، وكذلك القاذفات التي تنقلها. وقال البيت الأبيض إن اتصال ترامب وبوتين الذي جاء بمناسبة الذكرى 75 لانتهاء الحرب العالمية الثانية في أوروبا تطرق أيضا إلى العمل على مكافحة تفشي فيروس كورونا المستجد وغيرها من القضايا. رشح الكنيسة الإسرائيلية رسميا رئيس الوزراء بنيامين نتنياهو لتشكيل حكومة ائتلافية جديدة، حتى على الرغم من أنه يواجه تهما بالفساد، مما يقربه من الفوز بفترة خامسة في الحكم بعد أكثر من عام من الجمود السياسي. وقال بيان مشترك من الأحزاب والكتل السياسية إن 72 من بين أعضاء الكنيسة البالغ عددهم 120 وافقوا على ترشيح نتنياهو بعد موافقة البرلمان على تشريع يقر تفاصيل اتفاق تقاسم السلطة بين حزب ليكود اليميني بزعامة نتنياهو وحزب أزرق أبيض الوسطي بزعامة منافسه بيني غانتس. وسيؤدي نتنياهو الذي ستستهل الحكومة الجديدة أعمالها برئاسته اليمين الدستورية في 13 من مايو الجاري، وسيشغل المنصب لمدة 18 شهرا قبل أن يتخلى عنه لصالح غانتس بموجب الاتفاق. وشهدت إسرائيل منذ ديسمبر 2018 جمودا سياسيا، إذ أجرت 3 انتخابات متتالية غير حاسمة، ولم ينجح أي من تحالف أزرق أبيض أو حزب الليكود في تشكيل حكومة جديدة.
أعلنت الحكومة الفرنسية أن حدود البلاد ستبقى مغلقة بموجب القيود المفروضة لاحتواء فيروس كورونا المستجد، مضيفة أنه في الوقت الراهن لن يفرض حجر صحي لمدة أسبوعين على المسافرين الوافدين من دول منطقة شنغن. وأكد إدوارد فيليب رئيس الوزراء الفرنسي أن رفع العزل سيبدأ الاثنين في جميع أنحاء الأراضي الفرنسية، لكن مع الإبقاء على قيود صارمة في المناطق الأكثر تضررا من وباء كوفيد-19 مثل باريس. وقال فيليب إن فرنسا مقسومة إلى نصفين بناء على الوضع الصحي، وذلك خلال مؤتمر صحفي حول تفاصيل إنهاء الحجر الذي بدأ منذ 17 من مارس في البلد الذي سجل أكثر من 25 ألف وفاة بفيروس كورونا المستجد. ونشرت الحكومة لأول مرة خريطة تظهر قدرة كل إقليم في البلاد على إجراء الفحوص، وبعد ذلك ويعد ذلك عاملا مهما في إنهاء الحجر. أظهر تحليل أكاديمي لبيانات هيئة الخدمات الصحية البريطانية أن خطر الوفاة بفيروس كورونا أعلى ب4 أضعاف في صفوف السود والأشخاص المنتمين للأقليات العرقية في بريطانيا مقارنة بذوي البشرة البيضاء. واستند الباحثون إلى بيانات هيئة الصحة الوطنية، وهي تعود إلى سجلات مرضى ثبتت إصابتهم بالفيروس وتوفوا في المستشفيات في المملكة المتحدة ما بين الأول من مارس وال21 من إبريل. هذه الدراسة التي أجرتها جامعة يونيفرسيتي كوليدج لندن هي أحدث دراسة تظهر أن كوفيد-19 يصيب الأقليات الإثنية في بريطانيا ودول غربية أخرى بشكل أكبر. وأبرز التحليل أن النساء السوداوات أكثر عرضة للوفاة بعامل 4.13 مرة، والرجال السود بمقدار 24 مرة مقارنة بالأشخاص القوقازيين بعد التعديل حسب العمر. انتهت نشرة أخبار المساء قدمتها لحضراتكم من الفضائية الإريترية. شكرا لمتابعتكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.